مشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في قناة فاتي ديليس. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم خممت ندير لكم ان ديسير بور لو رمضان، في سهرة رمضان. يعني هذا الديسير هذا على بالي كلكم تحبوه، اللي هو لو فلان. اذا واش يلزمنا باش نديرو لو فلان؟ اليكم المقادير التالية. الو باش نديرو هذا لو فلان ديالنا، الا قلنا اون بات، دونك تحبوا ديروه بلا بات سكري ولا بلا بات بريزي ولا بلا بات فيتي، ولا ما ديروش كامل. كاين اللي يديروا هذا لو فلان بلا لا بات، مي كي يديروا له لا بات يجي انكور ميو، يجي يعني شباب وحاكم روحو. دونك انايا خيرت ندير له بلا بات سكري، هاي ليك. دونك ديجا درت لكم عليها اون فيديو وتلقاو اللين ديالها في صندوق الوصف. عندكم هنايا 500 غرام تاع حليب، عندكم 200 غرام تاع لا كريم ليكيد، عندكم 140 غرام تاع سكر كريستاليزي، عندكم تاني 2 زو، 80 غرام تاع لا فيكول دو مايس، يعني ما تقدروش تعوضوها بلا فارين، دونك الا قدروا لا فيكول دو مايس دو بريفيرونس. وعندكم ان بو دو فاني، هنايا ان بو بري 10 غرام دو فاني، هذا نديروه باش يعطيلو ذوق وباش تاني نحيلو ريحه البيض. فوالا. دونك هاد لا كريم هادي تشبه اكزاكتومون كيما لا كريم باتيسيير. دونك نروحو نوجدو هاد لا كريم هادية. الوغ الحاجه الاولى اللي نديروها هو نديرو البيض دون ان سالادي. فوالا. نزيدو لو سكر. دونك on doit mélanger هاد لي دوز انغريديان. يجي عندنا يعني بيض à peu près. نخلطوه شويه هكذا. Donc vous n'avez pas besoin d'utiliser un pétrin ou un batteur, juste avec un fouet et ça fait l'affaire. نزيد لها لا فيكول دو مايس. فوالا. هايليك. نخلطوها كامل bien comme il faut. نحطو بلا خلط باسكو راهو يطرش. فوالا. نزيدو الحليب، نفرغو عليها الحليب. et à la fin نزيدو لها لا كريم ليكيد. دونك نحطوهم هكذا انصاف. كنحطوهم على نار وفيغ ا ميزور حنايا نخلطو باش ما يتحرقناش من تحت حتى تولينا عاقده. كي ترجع لنا عاقده نحيوها من النار. دونك لا فاني ما حبيتش نديرو دوكا، دونك لا فاني نديرها كي طيب لنا لا كريم تبرد لنا باش ندير لا فاني، باسكو لو كان نديرها دوكا وطيب دونك ليفي تاع لا فاني هدايا يروح كامل، دونك ما يقعدلناش في لا كريم. دونك نخليه توجور اون ديرني. اذا نفرغ هذا الميلونج ديالي هنايا في لاكاسول كما راكم تشوفوا، ونحطوه على نار حتى ترجع لنا عاقده. مي الا نخلطو اشاك فوا باش ما يسخناش. دونك خواتي هايديك، دونك حطيتها فوق النار. دونك فيغ ا ميزور الا غير نخلطو سينو تحرقنا من تحت. دونك نخلطوها هكذا حتى ترجع لنا يعني عاقده comme une crème pâtissière exactement. Voilà. نخلطوها هكذا حتى تعقد لنا. إذا هكذا تعقد هيك. فوالا.
الكريم هذه بخات نوريها لكم. فوالا سيداتي كيفاش راهي عاقده، هايليك. دونك تخلطوها حتى تعقد لكم. فوالا دونك نخلوها تبرد، كي تبرد نديرو لها لافاني. الوغ دوكا ما بين تبرد لنا نوتر كريم اللي وجدناها، دونك نروحو نديرو لاباط داخل لو مول. دونك الا لقاكم مول هكذا ان غون ولا مول كاري اللي عندكم، ها دونك رايحين نطيبو هاد لاباط pour chemiser notre moule. Voilà. Donc on doit fariner d'abord le plan de travail. Donc كما قلت لكم تقدروا ديروا لا بات سكري ولا لا بات بريزي ولا لا بات فويتي، يعني واش تحبوا نتوما. نحل لا بات ديالي على حساب لو مول، ما يلاش تكون خشينه، تكون متوسطه. Bon, donc le moule d'Yaliani, je l'ai beurré et fariné. Donc je vais mettre ma pâte à l'intérieur. Et bien sûr, toujours qui m'a comme c'est une pâte un peu fragile, donc il vaut mieux que le rouleau, باش ما تتكسر لكمش. Voilà, من بعد نحي الزيادة تاع لا بâte. Voilà, نحي زيادة. دونك ما نديروهاش كامل حتى الفوق لا بâte. فوالا ندخلوها كامل هكذا في لو كرو بيان كوم الفو. دونك نحي لاباط ديالي في النص تاع لو بور، يعني هكذا. دوك نوريلكم نحي برك لا موتي تاع لو بور. فوالا هايلك سيداتي كيفاش تجيكم. فوالا دونك نحيت كامل الزياده تاع لاباط. دونك هنا فو نافي با بيزوان باش تبيكيوها بالفرشيطه. دونك حنا كي تبرد لا كريم ديالنا نديروها فوق هاد لاباط. لو فور راني شعلتو 350 دوغري فرنهايت، دونك طيابو يكون ما بين 35 و 40 دقيقه. دونك فوالا بعد ما بردت لنا لا كريم كيما راكم تشوفوا، دونك نزيد لها لا فاني اللي قلت لكم عليها. دونك باش هكذا تقعد لها لودور تاعها في لا كريم. نعاود نحي لكم كامل ريحه البيض اللي درنالو. فوالا دونك ماذا بيكم كي تبرد هكذا كيفو لا فويتي ان تي بو باش ترجعوها ليس افون ما تفرغوها داخل لو بلا. دونك دوكا نفرغوها داخل لو مول. هايليك دونك نصدموها avec une petite spatule. ماذا بيكم تسقموها شويه لا سيرفاس هادية تاعها avec une spatule. Voilà. Donc نديرها في لو فور طيب ابري 40 مينوت ان شاء الله نعاود نرجع لكم. هذا خواتي هاوليك نوتر فلان دونك طاب كيما راكم تشوفوا. هاوليك دونك نديرو له اون كوش تاع لا جولي نوتر. هذا بيكون تكون نوتر ماشي ابريكو باش يجينا فريمون صافي. دونك نديرو له اون كوش كوم سا تاع لا جولي. هاذيك دونك هو كيكون سخون تبان لكم لا كريم باتيسير، يعني ما هياش جامده مي سي نورمال باسكو يكون سخون حتى كي تبرد باش تعقد وتجمد هذيك لا كريم.
دونك نخليه يبرد ونعاود نقدمها لكم في صحن التقديم. اذا اخواتي هاوليك نوتر فلان، دونك كيما راكم تشوفوا او طاب، دونك تحمر تري بيان من الفوق. اذا درت له شويه تاع لو ناباج بور لي دوني ان اسبي بريون، وكيما قلت لكم الا تدخلوه يبرد تري بيان باسكو لا كريم باتيسير كي تكون سخونه دونك كي تجي تقسموه راح يسيح لكم كامل، دونك يلاق فريمون تجمد لكم هذيك لا كريم باتيسير. دونك هذه هي راح نقسم لكم ان مورسو وراح تشوفوه من الداخل كيفاش عامل. يعني تري بون يعني فوالا. نوريكم كيفاش عامل الداخل، فوالا باش تشوفوا. دونك لا كريم باتيسير راهي جامده، دونك il est très bon. دونك جربوه، يعني وصفه سهله ما تاخذش وقت، وجيسبر تكون عجبتكم ونتمنى لكم يعني تنجحوا فيها. دونك هذه هي ما عليا نقول لكم دوكا غير بقاو على خير وتهلاو في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله بفيديو اخر ووصفه اخرى. الى اللقاء.